مشاهد صادمه البارح في نهائي كاس الكاف بين الزمالك ونهضه بركان. الزمالك اللي فاز 1-0. شفنا منع زوجة سيف الجزيري من دخول الملعب بسبب ارتداء الكوفية الفلسطينية، ولو أنه ابنة بيب جوارديولا، ماريا جوارديولا، احتفلت باللقب بالكوفية الفلسطينية، وانا نتبع فيها على وسائل التواصل الاجتماعي، ديما تدعم القضية الفلسطينية وديما تنشر رسائل مساندة لسكان غزة. فوضى تنظيمية البارح الحقيقه، فوضى. انت ريتش الطفل اللي هز ال trophée؟ كيفاش مقص جات على راسها. فما لا فوضى. قال لك رئيس الكاف، قال لك مشى 2 كيلومتر ولا اكثر على ساقيه باش دخل. راهو فوضى البارح في لا لا، فوضى. شو تحب ولا ما تحبش، فوضى تنظيميا، catastrophe، عار على بلد كبير كيما مصر. مصر finale كاف تصير هكايا، عار. كيف كيف عار تحكيمي اللي الحقيقة معناتها ضربه جزاء واضحة نهضة بركان. الحقيقة بركان. بركان، الحقيقة معناتها. كيفاش ما تصفرش ضربه الجزاء هذيك؟ ما رجعش جملة للفار. هو même pas، فهمت؟ انا سمعت عزيز بنيج، الحقيقة لاعب سابق للمنتخب المغربي، شنو قال في بيين. لا لا، سمعت وانا بيدي نوجه له تحيه، هو صاحبي، فهمت؟ اما الحقيقة ظلم برشا نهضة بركان. امور تنظيميه catastrophe. ماتش تاع غوره، نقول لك غارو معناتها الحقيقة معناتها. شنو الغورة بالعربية؟ الغورة، اعطيني كلمة synonyme للغوره باللغة العربيه، خلي في مصر يفهمون. حبوا معناتها. بالقوه، بالقوه. بالقوه، بالقوه، بالقوه. ولا دليل زاد حتى مرت الجزيرة كيفاش ما يخليش تدخل خاطر واحدة نتاع فلسطين. تتصور انه هذا باش ياثر على مستقبل الجزيري؟ شوف جماهير في تونس، انت جماهير الترجي كيفاش تدعم القضية الفلسطينيه، والعالم العربي كله يدعم في القضية الفلسطينيه، وقلوبنا مع فلسطين، وهما معناتها على حكاية l'écharpe نتاع فلسطين عملوا حكاية ذي الكل. ما فهمتش انا على شنو ناويين. الحقيقة ندمت اللي انا تفرجت فيه الماتش، على خاطر في بالي finale وكاف وباش يتعدى ماتش كبير، نلقى انا اخويا الحقيقه. هو قبل الماتش خالد، الصفحة الرسمية للهيئة العامة للاستاد القاهرة الرياضي هبطوا بيان، قالوا ممنوع اي لافتات دعائيه خارج سياق المباراة او لافتات تحمل عبارات مسيئه او اعلام غير العلم المصري ونادي الزمالك، وهي ذات القواعد التي ستطبق الاسبوع القادم في نهائي دوري ابطال افريقيا. من تو نقول للاشقاء في مصر راه باش تلقاو مشاكل كبيرة مع جمهور الترجي اللي اعلام فلسطين قبل علم تونس، معناها في.